كاش الشرعية. والشعب تحرر هو اللي قرر دولة مدنية. تبون مزور تبون عسكر ما كاش الشرعية. والشعب تحرر هو اللي قرر دولة مدنية. تبون مزور تبون عسكر ما كاش الشرعية. والشعب تحرر هو اللي قرر دولة مدنية. تبون مزور العسكر ما كاش الشرعية. والشعب تحرر هو اللي قرر دولة مدنية.